Greetings, citizens of the world. This is a message from Anonymous, for Elon Musk. For the past several years you have enjoyed one of the most favorable reputations of anyone in the billionaire class, because you have tapped into the desire that many of us have to live in a world with electric cars and space exploration, but recently your carefully created public image is being exposed, and people are beginning to see you as nothing more than another narcissistic rich dude who is desperate for attention. It appears that your quest to save the world is more rooted in a superiority and savior complex than it is in actual concern for humanity. This has been obvious to your... قراصنة الإنترنت أو الهاكرز هم أشخاص لديهم مواهب خاصة تمكنهم من اقتحام أنظمة التشغيل المختلفة لسرقة المعلومات أو تغييرها أو إتلافها. غالبا يتم ذلك عن طريق تثبيت برامج ضارة وخطيرة دون علم الشخص أو موافقته. تساعدهم تكتيكاتهم الذكية ومعرفتهم التقنية التفصيلية في الوصول إلى المعلومات التي لا تريد منهم حقا الوصول إليها. اليوم سنتحدث حول أشهر 10 هاكرز في العالم. شاهدوا الفيديو حتى الأخير لأن هناك هاكر يعتبر محبوب الملايين. أنا شخصيا من أشد المعجبين به. المهم، مرحبا بكم، أنا اسمي محمد. في البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولنبدأ. الهاكر العاشر هو جون سيتشفير، وأحدث الهاكرز الذين تم القبض عليهم، وذلك بعد أن قام بالعديد من الجرائم الخاصة بالكمبيوتر مثل الاطلاع على المعلومات الشخصية للعديد من أصحاب الحاسبات. في النهاية تم معاقبته بالسجن لمدة 4 سنوات. الهاكر التاسع هو جون كورل. يعرف هذا الشخص باسم مستعار وهو إيمانويل غولدشتاين، وكان معروفا كهاكر في الثمانينات والتسعينات من القرن العشرين، وكان له الفضل في اكتشاف طريقة من أجل فك الشفرات الموجودة على أقراص DVD الخاصة بالأفلام، مما تسبب في انتشار النسخ المقلدة حول العالم، وتمت مقاضاته لذلك. الهاكر الثامن هو روبرت تي موريس. في عام 1998 اخترع هذا الشخص أول دودة خاصة بالكمبيوتر وأطلق عليها اسم موريس أورم، وكان هدفه إحصاء عدد أجهزة الكمبيوتر المتصلة بالإنترنت. ولكن هذه الدودة خرجت عن السيطرة، تسببت في العديد من الأضرار، ووصلت الخسائر الناتجة عنها إلى ما يزيد عن $500,000 أمريكي. الهاكر السابع هو ناشون إيفنشين. هو أول من تم القبض عليه في أستراليا في جريمة خاصة بأجهزة الكمبيوتر، وكان عضوا في فريق من الهاكرز الذين كان هدفهم هو التسلل لكل مواقع وزارة الدفاع للاطلاع على المعلومات السرية عن الأسلحة النووية، وهو طبعا ما نجح فيه، ولكن الشرطة الأسترالية اكتشفت هويته الحقيقية. تم القبض عليه وحكم عليه بالسجن لمدة عام. الهاكر السادس هو مارك أبن. يعتبر هذا الشخص هو أصغر هاكر أمريكي، لأنه عندما كان عمره 9 أعوام تمكن من التسلل إلى الكمبيوترات التي تدخل على الإنترنت عن طريق الهاتف الثابت. تعلم من خلال هذا العديد من لغات البرمجة. تم القبض عليه ليمضي عقوبة الخدمة العامة لمدة 35 شهرا. الهاكر الخامس هو فريد كوهين. هو المخترع الأول للفيروس والذي يتسبب في إتلاف أي حاسب شخصي. فأول فيروس اخترعه كان يسمى باراسيتيك أبليكيشن، والذي يستطيع أن يسيطر على أي حاسب شخصي بإمكانه أن يدمره بالكامل. ولكن الغريب في حياة هذا الشخص أنه يمتلك الآن شركة تعمل في مجال حماية المعلومات على الحسابات الشخصية. الهاكر الرابع هو فلاديمير ليفن. روسي يهودي حاول الاستيلاء على مبلغ يفوق $10 ملايين أمريكي، وبالفعل تسلل لأجهزة الكمبيوتر الخاصة بالبنك في روسيا كي يقوم بتحويل تلك المبالغ إلى حسابات في بلاد مختلفة مثل إسرائيل وأمريكا وألمانيا، وهو ما نجح فيه بالفعل. ولكنه في عام 1995 تم القبض عليه وتم سجنه ل3 أعوام، ولكنه الآن يدير أعمال خاصة به في ليتوانيا. الهاكر الثالث هو أدريان لامو. تمكن هذا الشخص من التسلل إلى موقع جريدة نيويورك تايمز الشهيرة وياهو ومايكروسوفت، واستطاع التخفي من مكتب التحقيقات الفيدرالية الذي ظل يبحث عنه لمدة 9 أشهر. واشتهر هذا الشاب بأنه ليس هناك أي موقع في العالم يقف أمامه، ويبدو أن ولعه بالتسلل لمواقع الجرائد الشهيرة جعله يدرس الآن الصحافة. الهاكر الثاني هو كيفن بولسون. اشتهر هذا الشخص باسم دارك دانتي،
وقام بالسيطرة التامة على كل خطوط تليفون إحدى إذاعات ولاية لوس أنجلوس، والتي كانت تضم المسابقة عبارة عن فوز المتصل رقم 102 بسيارة بورش. فظل فولسون بالاتصال على كل الخطوط التي سيطر عليها كلها من أجل أن يفوز بتلك السيارة. الهاكر الأول هو كيفن ميتنيك، كان أكثر هاكر مطلوب القبض عليه في الولايات المتحدة الأمريكية، واشتهر هذا الشخص باسم كوندور، وتم القبض عليه عام 1995 وتم توجيه عدد لا نهائي من الجرائم الخاصة بالكمبيوتر. ثم قام في عام 2002 بتأليف كتاب تحت عنوان The Art of Deception لخص فيه تجربته. تناقلت وسائل إعلام عربية وغربية غير رسمية خبر إعدام أحد أخطر الهاكرز في العالم. يتعلق الأمر بزائر من العالم الافتراضي حير العقول الإلكترونية الأكثر أهمية على الإطلاق وأصابها بالشلل، إلا أن الشاب اكتسب شهرة وتعاطفا من لدن الجماهير العربية بسبب رفضه مساعدة الكيان الصهيوني وفضل السجن على ذلك. الآن نأتي للأفضل والمحبوب، هو حمزة بن دلاش، هاكر جزائري مصنف ضمن أخطر هاكرز في العالم، حيث اقتحم مواقع الحسابات المصرفية بأكثر من 217 بنكا مختلفا على مستوى العالم وحصوله على 4 مليارات دولار. كما قام حمزة بالهجوم على أكثر من 8000 موقع فرنسي والتسبب في غلقها، وتسبب في خسارات مالية فادحة للعديد من الشركات المالية، حيث كان يقوم بتحويل جزء من الأموال إلى فلسطين وعدد من الدول الإفريقية الفقيرة. علق حمزة ضاحكا وقال: أن أقضي كامل حياتي في السجن لهو أهون علي من أن أساعد القتلة والمجرمين، مضيفا أنه لو كان طليقا لساند الفلسطينيين في هزيمة عدوهم وشارك القراصنة فرحتهم. في النهاية كانوا هؤلاء أشهر 11 هاكرز في العالم. اعطونا آراءكم في التعليقات، ما هو الهاكر الذي لفت انتباهكم وترون أنه خطير فعلا؟ وشكرا لكم على المتابعة، دمتم في أمان الله. Gains to improve their lives. This is something that you will never understand because you were born into the stolen wealth of a South African apartheid emerald mine and have no clue what struggle is like for most of the working people in the world. Of course, they took the risk upon themselves when they invested, and everyone knows to be prepared for volatility in crypto, but your tweets this week show a clear disregard for the average working person. As hard-working people have their dreams liquidated over your public temper tantrums, you continue to mock them with memes from one of your $1,000,000 mansions. You may think you are the smartest person in the room, but now you have met your match. We are anonymous. We are legion. Expect